السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا بيكم معايا فيديو جديد من فيديو النهاردة إن شاء الله بناء على طلباتكم. وكان الطلب النهاردة نشرح مع بعض طريقة عمل غرزة الموجة البسيطة لعمل شال مستطيل أو لعمل ستارة أو لعمل مفرش سرير أو بطانية بيبي. ممكن كمان نعمل منها طاقية وبطانية ونعمل منها أي حاجة احنا حابينها. أتمنى أن فيديو النهاردة يكون سهل وبسيط عليكم وكمان ينول أعجبكم. ما تنسوش فضلا ليس أمرا إذا عجبكم الفيديو تدعموني بلايك وشير وسبسكرايب. عدد سلاسل البداية الخاص بغرزتي النهاردة هي مضاعفات رقم 14 وبعد كده بزود سلسلة، يعني بفضل اضعف 14 14 14 وفي النهاية بزود سلسلة واحدة بس بتكون ارتفاع اول غرزة عندي. السطر الاول بيكون غرزة الحشو، بشتغل فيها باكتر من لون، بتكون حلوة جدا مميزة باكتر من لون، لكن ممكن تشتغلي بلونين بس او بلون واحد مش هتقول لا. نقدر نعمل بيها ايه؟ زي ما قلنا في بداية الفيديو، نعمل منها مفارش، تعملي منها مفرش سرير، بطانية بيبي، تعملي منها ستارة، مفرش للسفرة، اي حاجه طبعا خاصه بالمفارش تنفع غرزتنا النهارده. طيب بالنسبه للملابس ينفع يا رندا نستخدمها؟ طبعا، تعملي منها بلوزه، كارديجان، شال مستطيل، كوفيه، طاقيه، جوانتي، تدخليها في ملابس الاطفال، في فستان، في بلوزه، في بلوفر، في اي حاجه احنا حابينها. هنقول بسم الله الرحمن الرحيم. هشتغل معاكم خيط صوف مائل شويه للسميك مع ابره رقم 4 ملم. بسم الله الرحمن الرحيم. في البدايه بسيب مسافه من الخيط وابتدي الف الخيط حلقه للهواء. ممكن يا بنات نعمل حاجة، ممكن نخلي لون معانا ثابت يكون هو قاعدة الغرزة بتاعتي. مثلا لو اللون الأبيض وبعد كده ابتدي يعني أنطر حواليه الألوان اللي أنا بشتغلها، هيكون دايما ثابت هو قاعدة للشغل عندي، إن بشتغله بعد كل سطر بشتغله بحيث يكون يدينا إيه انسجام حلو للألوان اللي احنا بنضيفها. بلف الخيط حلقة على الهواء، بدخل داخل الحلقة، أسحب الخيط وأخرج منها. طرف الخيط بشده بقى في عقدة البداية. في البداية بسم الله الرحمن الرحيم ببتدي أكون مجموعة سلاسل مضاعفات رقم 14. بيكون عندي على الإبرة حلقة، بلف خيط وأخرج منها. بسم الله، 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14. برجع تاني بضاعف 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14. بالشكل ده انا ضعفت مرتين. انتوا بتضعفوا لغايه ما توصلوا لمقاس الشيء اللي بتشغلوه، سواء شال او اي حاجه طبعا بنشغلها. وبعد ما بخلص المضاعفات 14 14 بزود سلسله واحده بس وبعتبرها ارتفاع غرزه الحشو. هسيب السلسله دي وبروح السلسله رقم 2 على الحلقه الخلفيه. ببتدي اشتغل، بيكون عندي على الابره حلقه، بدخل فراغي في الباك لوب الحلقه الخلفيه، اسحب الخيط واخرج. معايا على الابره حلقتين، بلف الخيط واخرج منهم. بنوتة اللي طلبت الغرزة النهاردة، بنوتة من البنات المبتدئات، واتمنى يا رب الدرس النهاردة يكون سهل عليكي وعليكم كلكم. بدخل في كل غرزة بقى تقابلني في الحلقة الخلفية الباك لوب، اشغل غرزة حشو فوق كل سلسلة تقابلني لغاية ما بوصل لنهاية السطر. لغاية ما وصلت لنهاية السطر بدخل اخر غرزتين عندي، وفي اخر الغرزة بدخل اسحب الخيط واخرج. زي ما احنا شايفين بيكون عندي على الابرة كده حلقتين. هبتدي اجيب اللون الجديد اللي هبتدي اضيفه، بلف حلقة على الهواء، اقفلها كمان عقدة بداية، اسحب الحلقة باللون الجديد من تحت الحلقتين الموجودين عندي على الابرة، واشد الخيط، اظبط الارتفاعات عندي كده بالشكل ده. هبتدي ارتفع سلسلة، مجرد سلسلة بس، بعتبرها مجرد سلسلة ارتفاع فقط لا غير. هلف شغلي الناحية التانية. بصوا بقى اطراف الخيوط لاني محتاجة اسحبها تاني السطر اللي جاي، هاخدها معايا في ظهر حرف الفي. حرف الفي اللي هي بتكون عندي شكل رقم 7 ده فوق الغرزة، ضلعين امامي وخلفي. فوق الغرزة الأولى بشتغل أول غرزتين 2 نصف عمود. ازاي بشتغل النصف عمود؟ بيكون عندي على الإبرة حلقة، بلف لفة واحدة، بدخل فوق أول فراغ عندي، واخلي معايا كمان أطراف الخيوط زي ما احنا شايفين، أسحب الخيط وأخرج. معايا على الإبرة 3 حلقات، هلف الخيط وأخرج منهم هما التلاتة مع بعض. الغرزة رقم 2 كمان بشتغل فوقيها نصف عمود 1 هاف دبل كروشيه. طيب الغرزتين اللي جايين كل واحدة فيهم عمود بلفة، 1 دبل كروشيه 1 دبل كروشيه. ازاي بشتغل العمود؟ بيكون عندي على الابرة حلقة، بلف لفة واحدة بقى حلقتين، بدخل فراغي، هسحب الخيط وهخرج. معانا 3 حلقات. في النصف عمود كنت بسحب من ال3 حلقات مرة واحدة، في العمود بلفة بلف الخيط واخرج من حلقتين، بتبقوا 2 بلف خيط واخرج منهم. والغرزة اللي جاية كمان عمود. الثلاث غرز اللي جايين 1 2 3 تريبل كروشيه، يعني بشتغل 3 عمود ب2 لفة. ازاي بشتغله؟ بيكون عندي على الابرة حلقة، بلف بقى 1 2،
معنى عمود باتنين لفة اني الف الخيط على الابرة مرتين. بدخل فراغي، اسحب الخيط واخرج، معايا الابرة 4 حلقات، بلف خيط واخرج من 2، بقى 3، الف خيط واخرج من 2، بقى 2، الف خيط واخرج منه. عمود باتنين لفة رقم 2، عمود باتنين لفة رقم 3. ارجع تاني 2 عمود بلفة فوق الفراغين اللي جايين، عمود بلفة واحدة، عمود بلفة واحدة، 2 نصف عمود، 3 حشو في المنتصف، 1 2 3. ارجع تاني اكرر بقى اللي انا عملته هنا، 2 نصف عمود، 1 2 2 عمود بلفة واحدة، 1 2 3 عمود باتنين لفة، 1 2 لفة على الابرة، 2 3. 2 عمود بلفة واحدة، 2 نصف عمود، بقى عندي 3 فراغات بشتغل فوقيهم 3 حشو. بعد كده في اخر غرزة عندي بصوا هتبتدي تاخد شكل الموجة طبعا، بغير اللون في اخر غرزة كده، 1 2 رقم 3 بدخل اسحب الخيط واخرج، هسيب بقى اللون الازرق هنا وابتدي اسحب اللون الابيض من الحلقتين الباقيين عندي على الابره، ارتفع سلسله والف شغلي الناحيه التانية. السطر رقم 2 كله دايما سطر رقم 2 يعني ببتدي بحشو، بعد كده اشتغل التكرارات اللي احنا قلناها دي، وبعد كده حشو، بعد كده هقول لكم الطريقه اللي في السطر اللي بعده هتكون ازاي. بدخل فوق كل غرزه بتقابلني اشغل غرزه حشو واحده فوق كل غرزه لغايه ما بوصل الى نهايه السطر بنفس الطريقه، غرزه حشو واحده فوق كل غرزه وارجع لكم. رجعت لكم تاني، وفي اخر غرزتين عندي بدخل اشتغل اخر غرزة واغير فيها اللون للون جديد. اللون لما بنحب نسحبه معانا زي ما احنا سحبنا اللون الابيض يا بنات، باخده معايا في ظهر حرف الفي للشغل. لو حاسه ان في لون هتحتاجيه في الخط اللي انت هتكوني رايحه له تسحبيه معاكي من قبل ما تروحي. بقفل عقدة بداية وبسحب الحلقة الجديدة من تحت الحلقتين الموجودين عندي على الإبرة، 1 2 3، لأن السطر عندي هنا هيبتدي بعمود بلفة وابتدي أسحب. أنا مش محتاجة طبعا، أنا كنت سحبت هنا اللون الأزرق، بس أنا دلوقتي محتاجة الأبيض وطرف خيط اللون اللي هو المستردة عشان أخفيه معايا. أول فراغ خلاص اشتغلت فوقيه 3 سلاسل، الفراغ اللي جاي كمان عمود بلفة، يبقى عمود عمود، تكرار السطر ده هيكون عمود عمود، بعد كده نصف عمود نصف عمود، و3 حشو، 1 2 3. ارجع تاني نصف عمود، نصف عمود، 2 عمود بلفة، عمود عمود، 3 عمود باتنين لفة، هنبص نلاقيهم انهم فوق ال3 حشو لتحت. تاني عمود باتنين لفة، تالت عمود باتنين لفة، ارجع تاني الاصغر منه عمود بلفة عمود بلفة.
2 نصف عمود، 3 حشو هيكونوا فوق ال3 عمود ب2 لفة لتحت. 1 2 3، 2 نصف عمود، 2 عمود بلفة، بيتبقى عندي 3 غرز هنشتغل فيهم 3 عمود ب2 لفة. 1 2، وفي رقم 3 هبتدي اغير اللون للون الابيض تاني. 3 بلف مرتين بدخل فراغي، هسحب الخيط وهخرج. معاكي 4 حلقات، بتلف الخيط وتخرجي من 2، اتبقوا 3. هلف الخيط واخرج من 2، اتبقوا 2. مش هلف الخيط بقى واخرج باللون ده، لا، هسيب اللون دوت وهبتدي اسحب اللون اللي انا محتاجة اسحبه معايا، اللون الابيض. سلسلة بلف شغل الناحية التانية، وهنشوف اذا كنتي محتاجة تسحبي اللون دوت من الجهة التانية ولا لا. يعني انا دلوقتي رايحة بالابيض، هسحب الازرق من هنا، ارجع بالابيض، وبعد كده اسحب المستردة من هنا. يعني هسيبه مش هسحبه معايا. لو هسحبه هجيبه معايا كده هو والابيض معايا ايه في الظهر بالشكل ده. بس كده كده انا هشتغل بالابيض، فهجيبه هو بس اللي هيكون عندي في الظهر. لو محتاجة اسحبه هبتدي اشتغل بقى غرزة حشو فوق كل غرزة حشو. زي ما قلنا مع بعض، دايما بشتغل سطر بالارتفاعات وسطر بغرز الحشو لغاية ما بوصل لنهاية السطر. في نهاية السطر هلاقي نفسي بشتغل في ثالث سلسلة ارتفاع 1 2 رقم 3، باخد منها حلقتين، بدخل اسحب الخيط واخرج. لا كده احنا مش في الحلقتين، بقى حلقتين معايا على الابرة. بسيب اللون الابيض هنا وببتدي اسحب اللون الازرق. بعمل بقى تبادل الالوان، ايا كان عدد الالوان اللي انت حابه تضيفيها بتضيفيها بالشكل ده. 1 2، هنقول سلسله واحده بس ونكرر السطر رقم 2. يبقى التكرار عندي هيكون رقم 2 3 4 5 2 3 4 5. تمام يا بنات؟ دي السطور اللي ببتدي اكررها لغايه ما اخلص الغرزه بتاعتي او الشغل بتاعي. اول غرزه هسحب بقى اللون الابيض زي ما احنا اتفقنا، بدخله معايا طبعا على الابره اهو اللون الابيض. نصف عمود، الغرزة رقم 2 نصف عمود، نفس التكرار، نصف عمود نصف عمود، وبعد كده الأطول عمود عمود، عمود بلفة واحدة، عمود بلفة واحدة، بعد كده 3 عمود ب2 لفة. 1 2 3 2 عمود بلفة واحدة، 2 نصف عمود. نعتبر نفسينا بنشتغل بأطوال الغرز يا بنات، الأصغر فالأقل فالأكبر وهكذا. بعد كده 3 حشو، 1 2. ولو نلاحظ ان ال3 حشو بيكونوا فوق ال3 عمود ب2 لفة لتحت. ارجع تاني نصف عمود نصف عمود، عمود بلفة واحدة، عمود بلفة واحدة، 3 عمود ب2 لفة هيكونوا فوق ال3 حشو اللي تحت. الاكبر خالص بيكون فوق الاصغر خالص. 2 3. في الطواقي بالرجالي على فكرة والحريمي بتكون في منتهى الجمال الغرزة دي. عمود عمود نصف عمود نصف عمود، 3 حشو. في اخر غرزة برجع تاني اغير للون الابيض. 2 3. شوفي بقى اذا كنت هتحتاجي تسحبي اللون الازرق من هناك تاني ولا لا، بنسحبه معانا. لو مش محتاجه خلاص بسيبه في الاتجاه اللي انا مش هشتغل فيه. هكرر بعد كده بقى حشو، وبعد كده اكرر التكرار بتاع السطر اللي هو رقم 3، وبعد كده حشو، وبعد كده ابتدي اكرر بقى نفس طريقه التكرارات اللي احنا قلناها مع بعض من السطر رقم 2 للسطر رقم 5. دي كانت فكره الفيديو بتاعنا النهارده، اتمنى تكون سهله وبسيطه عليكم وكمان تنول اعجابكم. فضلا ليس امرا، ما تنسوش اذا عجبكم الفيديو تدعموني بلايك وشير وسبسكرايب، واستنوني فيديو جديد من وي. متنسوش كمان تفعلوا زرار الجرس يوصلكم مني كل جديد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.